واش عندك التجارة عيانه؟ النفاد ما بقاش عندك، البيع والشراء اللي كان عندك ما بقاش عندك. انا نوريك وصفه واعرة. انت اخويا دافع شي dossier للمحكمة وكيترفض لك، انا غنوريك وصفه واعرة. خويا انت بغيت تاخذ الكريدي، تهز الكريدي وما بغاوش يقبلوا لك ال crédit، ال dossier ديالك تا هو كيترفض على المال، ما بغاوش يعطوك الفلوس، غنوريك وصفه واعرة. سير ال dossier ديالك دفعوا الادارة اي بنكه، والله صاحبي تيعطوك الفلوس اللي ما كنتيش كتوقعها ولا باغيها، يعطوك ال double ديال الفلوس اللي كنتي طالب. عندك شي دعوه في المحكمة بغيت تربحها، عندي وصفه واعرة نوريها لك، واخا تكون انت ظالم تربحها. عندك بغيتي شي حاجة تقدالك، اي غرض بغيتي تقدالك كيف ما بغا يكون، كيف ما بغا يكون، خاصو غير يكون فوق الارض، ما يكونش تحت الارض. غرضك مقضي بهذه الوصفة اللي غادي نوريك اخويا ولا غادي نوريك اختي. وصفه واعرة غيوريها لكم الشريف حسن العشاب ولد الشريف سيدي بوغابه، وهذا راه اخر واحد في الشرفاء ديال الشجرة ديال سيدي بوغابه. ونهار نموت انا ما تبقاوش تلقاو بحال هاد الوصفات ويحط لكم شي واحد بحال هاد الوصفات هذه من جهة باش تعرفوها. ما عليناش، اي واحد بغى شي غرض تقضى ليه، بغى التجارة تزدهر ليه، بغى البيع والشراء، كدير شي بيعه وشريه وما كتصدقش لك، كتبدلها كدير وحده اخرى هي ما كتصدقش لك. المهم القضية عندك مكفسه، الفلوس ما كتجمعش لك، بغيتي دير الفلوس، بغيتي تنافس صحابك، بغيتي تنافس جيرانك، بغيتي يولي عندك القبول، تولي محبوب، كتقول للناس السلام عليكم ما كيردوهاش ليك، كيشوفوك بحال الجن بحال القرد. عندي وصفه واعرة غنوريها لك، غتولي محبوب مقبول، اي واحد يشوفك يحبك يقبلك. المحل ديالك ولا عليك الردام النفاد، ما تعرف عند من تخلص، التجارة ديالك تزدهر وتستمر. غنوريك وصفه واعرة، تبع معايا الفيديو من الاول حتى الاخر وما تنسى حتى شي حاجة، واللي نسى شي حرف من السنة راه غيتعاقب به. ما عليناش، الناس اللي كيقلبوا على وصفه واعرة ديال القبول الخارق، القبول الخارق، وحتى رجال السلطة، رجال السلطة اللي في المناصب العليا، ضربتي 20 عام 30 عام في واحد المنصب وجاو الناس غير من وراك 5 سنين او عامين وترقاو ولاو قريد عليك وشيفان عليك ورؤساء عليك، وانت باقي في بلاصتك كتخبط. غنوريك وصفه اطلع للسلم اللي ما كاينش، اطلع للسلم الواعر، تولي تا هو ال pro droit، تولي تا هو الرقم واحد، تولي تا هو الرئيس ديال المصلحة، وتتاخدي تولي رئيسات المصلحة. عندك شي شاف او عندك شي شاف ضاغط عليك بزاف، محنك بزاف، وكيجي كيقلب لك على المشاكل والصداع، كيف ما بغى يكون هذا الشاف. هذا تطويع خطير للرجال للنساء، اي غرض بغيتيها في هذه الوصفة كتقضيها. وهذه الوصفة سبحان الله العظيم كتقضى بالنية، العمل بالنية، ولكل مرء ما نوى. وانا كنقولها وكنعاودها، والله ما كانت فيك النية ولا فيك النية والله ما تصح، والله ما تقتلك شي حاجة، واخا تاخذ الدواء من عند الانبياء. باش تعرف القضية، شي واخا تاخذ الدواء من عند الانبياء ما تقدرك حتى شي حاجة، حيت النية ديالك اولا ما صادقاش وما صافيهاش. ما عليناش، الناس اللي بغا عندهم الفلوس كثيرة كثيرة، بغيتي الفلوس، الفلوس ديال بصح، البيع والشراء اللي درتيها تربح فيها. جيب لي الجليجه، جيب لي الجليج ديال القصور ديال الملوك، الجليج ديال القصور ديال الملوك. هاد الجليج ديال القصور ديال الملوك راه بالفعل كتولي ملك من الملوك، كتولي عندك الفلوس اللي عند الملوك والامراء. هذا الجليج ديال القصور ديال الملوك، هاد الجليج ديال القصور ديال الملوك حيت كيكونوا يدوزوا عليه الملوك والامراء والوزراء، كيدوزوا على هاد الجليج. هاد جليج القصور، جليج ديال القصور واعر خطير في التجارة وخطير في القبول، هذا خطير في القبول وواعر. هاد الجليج ديال القصور ديال الملوك. وغتجيب ليا العقيق ديال تاج الملوك، العقيق ديال تاج الملوك، ها هو العقيق ديال تاج الملوك، العقيق ديال تاج الملوك. هاد العقيق كيكون في التيجان ديال الملوك والتكشيطات ديال الاميرات. وهاد العقيق اللي كتشوفوا قدامكم راه ديال الملكة اليزابيث، باش تعرفوا ديال الملكة ديال النيكليز، هذا ديال الملكة ديال النيكليز، هذا العقيق ديال التاج ديال الملكة ديال النيكليز. هذا راه تولي مليك في ايامك، تولي مليك، تولي امير من الامراء وملك من الملوك بالاموال والفلوس الطائلة، تولي الفلوس تخبي عليك بحال الشتاء. التجارة عندك شوف عمرك ما تبقى تعرف شي حاجة شنو هي الكساد. كاينه النفاده، النفاده شتي عندك نفاد، النفاد نفاد نفاد، كتعرفها النفاد، يولي عندك نفاد نفاد، شي نفاد يولي عندك نفاد، ما تعرف عند من تخلص، ما تعرف عند من تخلص في التجارة، بس من التجارة ما تعرف عند من تخلص. وبالنسبة للقبول قلت لك واخا تكون عندك اي دعوه كيف ما بغات تكون دعوه خاسرة، عاود رد ال dossier ردو تربحها. بغيتي شي كريدي وما قبلوش لك وقال لك ال dossier ديالك ناقص، عاود رد هاد ال dossier من دير هاد الوصفة، والله تعطوك الفلوس اللي ما كنتيش ناويها وحاسب عليها. عندك شي دار بغيت تبيعها وما بغاش تبيع لك، شحال من عام وانت حاطه، غنوريك كيفاش غدير بهاد الوصفة غتبيع ديك الدار. بغيتي دير اي حاجة في التجارة، اي حاجة في القبول، بغيتي اي حاجة تصدق لك، اي حاجة تخدم لك، جيب لي غير هاد جوج وصفات الله يرضي عليك. بالنسبة الناس اللي ما عرفوش كيفاش يستعملوا هاد المرارة ديال الدباغ والعظم ديال الفيلة والزيت ديال لبان الذكر، قلت لك هاد المرارة ديال الدباغ ساهله ساهله ساهله. ها انت كيفاش غدير ليها، شوف غتاخذ الزيت ديال، ها هو الزيت ديال، ها غتاخذ هاد الزيت، ها هو الزيت، دهن بيه قلت لك زبك، دهن بيه القلم ديالك، دهن بيه القضيب ديالك، ها هو دهن بيه القضيب ديالك، دهن بيه القضيب ديالك. هذا الزيت ديال المرارة ديال الديبه، الزيت ديال المرارة ديال الديبه، الزيت ها هو لكل المشككين باش تعرفوه. شتي ها هو، شتي هذا الزيت ديال المرارة ديال الديبه، الزيت ديال المرارة ديال الديبه، هذا الزيت ديال المرارة ديال الديبه، الزيت ديال المرارة ديال الديبه. دهن بيه الذكر ديالك، تقف مرتك على زبك، دهن بيه غير ذكرك، تقف مرتك صاحبتك على زبك، ما يعجبهاش زب اخر من غير زبك، غير كدهن بيه بحال ما هكا وكتمارس بيه الجنس. حتى لا قالت لك شنو هو هذا، قول هذا الزيت ديال التقيام ديال الانتصاب، راه غيعجب الحال. العيالات كيبغيو الحوا، يبغيو الزيوت ديال الانتصاب، وتبغي الراجل يعتني براسو، وتبغي الراجل يدهن الزيوت ديال الذكر وديال التقيام وديال الانتصاب. قول هذا زيت ديال النكاح باش نبرعك، تقول لك مرحبا، ادهن زبك بهذا الزيت ديال الفيلة، امارس معها الجنس على حسابي. والله صحابي تتقف على زبك، ما تبقاش تخونك، تولي يعجبها غير زبك. واللي قلتي لها دير هاد بهاد الزيت ديال الفيلة، الا بغيتي تقف صاحبتك مرتك على زبك بهاد الزيت ديال الفيلة، هاد الزيت ديال الفيلة راه دقه مبطله ومجرب مئات الخطرات. انا غنوريك الوصفة اللي غيقول لك اودي ورينا الوصفة ديال التجارة، حنا بغينا نبيعوا الشراء عا باش ندوزو حاجة اخرى. ها انت سيدي غتجيب ليا، انا نوريك اش غتجيب. غتاخذ طريف من الجليج ديال القصور ديال الملوك، وغتاخذ شوية من العقيق ديال تاج الملوك، عقيق تاج الملوك هاو، غتاخذ شوية من العقيق ديال تاج الملوك، وغتاخذ طريف من هاد الجليج ديال القصور ديال الملوك، وغدير معاهم الزيت ديال المرارة ديال الديبه، الزيت ديال المرارة ديال الديبه، وغديرهم في واحد المهراز ديال النحاس، وغتدقهم مزيان، غتدقهم مزيان. ومني كتكون تدق، تي ولا راجل ولا امراة، ملي كتكون تدق كتدق بالنية اللي بغيتي، كتدق بالنية اللي بغيتي. مثلا بغيتي بالنية التجارة ولا عندك مصداره، كتدق بالنية ديال التجارة ديالك المصداره. بغيتي شي غرض شي محكمة، كتدق بالنية ديال الغرض ديال المحكمة. بغيتي ترقى في شي منصب، تولي شاف، تولي مدير، تولي رئيس المصلحة، تولي اي تولي قبطان، تولي كيما طلع grade، كتسمى طلع grade. هذه واعرة، هذه كتدق بحال هكا، كتقول بالسميه اللي بغيتي. بغيتي القبول بين الناس، كتبيع وتشري مع الناس يعني المباشر. بغيتي البضاعة ديالك تباع، البضاعة ديالك تباع بوحدك، البضاعة ديالك تباع بوحدك، اي البضاعة ما تباعش وديالك تتباع. غتدق بحال هكا وغتقول داك الشيء اللي بغيت تقول في المهراز بحال هكا، تقول في المهراز هذاك الشيء اللي بغيتي. اي حاجة بغيتيها هاد الوصفة راك فيها لقيتيها، هاد اي حاجة بغيتيها في هاد الوصفة لقيتيها، اي حاجة بغيتيها، اي حاجة بغيتيها في هاد الوصفة لقيتيها. قسما بالله لا اله الا هو، الى وصفه ناجحة مجربه. راه الناس داروا هذه الوصفة كان عندهم غير كروسه وحمار، ولا دابا عنده ال transport والنقل الدولي، ولا عنده النقل الدولي. وشحال من واحد كان عنده غير محل دار 4 المحلات، 5 المحلات، دار فروع كثيرة. شحال من واحد دار معنا هذه الوصفة وكنعرفهم عدد باش ما نقولوش لكم شحال من واحد. والشركات مشهورين كيديروا عندنا هذه الوصفة، راه باذن الله عندهم التجارة مزدهره، عمرهم ما شافوش نهار ديال الكساد، ديما عندهم النفاد، ديما عندهم البيع والشراء. الناس ديال القبول جاروا عندنا، الناس ديال القبول راه كاين شي حوايج قال لك اودي، قالوا لي والله لا قضيتيها، والله لا تقدر هذا الغرض، سير بحالك. قالوا لي ورجعت وتقدر هي الغرض. سبحان الله العظيم، سبحان من جعل سره في اضعف خلقه، سبحان من جعل سره في اضعف خلقه. جيب اخويا غير جليج ديال القصور ديال الملوك، عقيق ديال تاج الملوك، وجيب لي الزيت ديال المرارة ديال الديبال، عظم ديال الفيلة، رقدهم بحال ما رقدهم لبان الذكر، رقدهم تيطلقوا. ودير لي هذه الوصفة وتفكرني، دير لي هذه الوصفة وتفكرني. بغيتي تشوف شكون دار لك السحر، بغيتي تشوف شكون دار لك السحر، راجل ولا مرأة، بغيتي تعرف شكون دار لك السحر، انت مسحور، بغيت مشيتي عند جميع الفقهاء، عند جميع الطلبة، كل شيء كيقول لك الكشف، اللي يقول لك الكشف كيقول لك 40000، كيقول لك 60000، كيقول لك 8، كيقول لك 2، كتعطيه الفلوس من كيكشف لك ما كيخرجش لك بداك الشيء ديالك. غنوريك وصفه بحال كتفرج في الثروات جديد، بحال كتفرج في البلاسما، بحال كتفرج في السينما، بحال كيما كتفرج بيا دابا بحال هكا، وكتسمع الصوت ديالي وكتشوف مثلا هاد القرعة، ياك شتيها خضرا، خضرا القرعة. كذلك تتا مني غتنعس ولا غتنعسي راه غتشوفي شكون دار لك السحور، كيف، كيفاش مديور، فين مديور، فين بلاصة، امتى داروا لك، معاش داروا لك، وعلاش داروا لك. بهذه الوصفة اللي غادي نوريك، بهذه الوصفة راه كتكشف السحر فين ما كان، في المنام. غير كتنعسي سبحان الله العظيم، كتنعس غير سبحان الله العظيم، والله صحيبي تتشوف السحر فين عندك، فين مديور لك، وعلاش مديور لك، وكيفاش داروا لك، وشكون داروا لك. وتقدر شحال من واحد دار هذه الوصفة وتفاجئ في الناس اللي دايرين ليه السحر، تفاجئ في الناس اللي دايرين السحر، ما كانش كيظنهم غيديروا ليه السحر، وتفاجئ فيهم هما اللي دايرين ليه السحر، تفاجئ فيهم هما اللي دايرين ليه السحر، تفاجئ فيهم هما اللي دايرين السحر. هذه راه ساهله هذه الوصفة، راه ساهله ماهله، ماشي غالية ولا ما كايناش، موجودة، شي كامل موجود. انا غير كنوريكم وقولوا غير الله يرحم الوالدين للشريف حسن العشاب. ها انت جيب لي غير العقيق ديال تاج الملوك، جيب لي الجليج ديال الملوك، وجيب لي العظم ديال الفيلة، واللبان الذكر، والمراره ديال الديبه. والله صحيبي تتفرج، شوف غتفرج شي حشوب، غتفرج شي عجب، غتشوفو غتقول لي تسليم الشريف حسن العشاب. والله تقول لي تسليم لك اخويا، تسليم لك، حنا مسلمين وطالبين تسليم. وقولها وعاودها، قولها وشلبها فمك، سي سلم وطلب التسليم. راه الشريف حسن العشاب هذا اللي كيتكلم معاكم. وإلا قلت لك وصفه ناجحة، وصفه ناجحة، ونتحداك بها انت ونتحدى بها اي واحد، نتحداك بها انت ونتحدى بها اي واحد. واللي ما تقداش لي الغرض بهذه الوصفة، انا نتحداك ندير معاك اللي بغيت، العقد اللي بغيتي نديرو معاك، العقد اللي بغيتي نديرو معاك. انا ندير معاك ورقة على بياض، ورقة على بياض. ارى لي اي حاجة عندك، اي دعوه في المحكمة، داعيك المراة على النفقة، بغيتي ترد المراة، اي حاجة انا معاك. لما قاديش لك المسائل وما قاديش لك ال dossier في الدنيا، انا عرفني راني كذاب ولد الحرام ولد الزنديق ولد الزنا. والله اصحابي تنقاد لك هذه الوصفة، والله تقول يا الله يرحم لك الوالدين الشريف حسن العشاب. نبرعك نهنيك ترجع راجل ونص.